السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ وياكم حسون من قناة حسون الإيطالي. طبعا اليوم جبنا لكم server ماين. طبعا ال server فاضي، شوفوا اوريكم. طبعا ال server فاضي. طبعا اليوم موضوعنا شباب، حبيت اسوي server، بس قلت server اسميه يعني على بس لليوتيوب، يعني للمشتركين فقط. فنظفت هاي المنطقة وحددتها، قلت راح نبني بيت هنا وما اعرف شنو السوالف. حبيت اطرح لكم الموضوع شباب. شباب، راح احط لكم رابط الفيسبوك مالتي، يعني الصفحة الشخصية، اخليكم اياها بالوصف، وراح اخليكم اياها بالوصف. اللي حاب يعني يدخل وياي بهذا العالم، شوفوا شباب، نبني نفس يعني مثل ما بنوا ال server مالتهم مصطفى جيم اوفر كذا، كل شيء طبيعي نزل على ماينكرافت و Clash Royale، مرات Clash of Clans، يعني تفتهم شلون الشباب. وبعد شنو؟ وندخل انا ويا سوا. راح احط لكم الرابط مال ال server، قصدي مال الفيسبوك، مال صفحتي بالوصف، راح اخليكم اياه بالوصف. اتمنى اللي حاب يدخل وياي اعطيه عنوان، اعطيه ال ID، ال IP اعطيه، واعطيه شوف اسم ال server، وندخل انا وياه سوا ونلعب. طبعا الحكي يصير مالتنا وياه على طريق الماسنجر، يعني على البصمة اذا تهمني. وهاي كل هذا موضوعنا. طبعا الشباب اللي حاب هسه يدخل اكتب لي ارجع ادخل، احط له رابط الوصف مال الفيسبوك مالتي اسفل الفيديو تحت، يعني في الوصف هناك. نزل طلب راح اوافق لك، وقل من اليوتيوب، راح اقول لك هلا بيك، هلا بقلبي، راح اقول لك هاك هذا، يلا ادخل. يعني تضل تحكي وياي، تعبرنا على الماسنجر. هاي حلقتنا انتهت، لي جاي، تحياتي لكم، مع السلامة.